الو صديق، الو. انا صار 4 يوم انتظر انت يجي، يمتى يجي انت، يمتى يجي انت؟ اذا ما يجي يوم انت سوي فصل شغل، ما في شغل بعد يوم، انت لازم يوم موجود هون. بس وقف، خلنا احاكيك، وقف، اعطيني مجال. هو انا صار بمكان الشغل، بس انت وينك؟ غير تطلع لي. انا برا، والله برا. اي يا معود، سهلة سهلة، اليوم وانا موجود، بس اطلع لي، اطلع لي بالباب، تعال تعال. يلا انت لا تسوي كلام كثير، يلا تعال. يا معود صديق كذب، بس او سد بوجهي، صديق كذب، خرب انه تالت ام داك. خلي اروح اطب للبيت قدام احسن لي. هذا ما يحترم مالاني، ما يشوف تقديراني. بيت مالاني صار اسبوع ما مكمل. يمتى يسوي بيت مالاني؟ اليوم اخر فرصة اسوي النفر لهذا. هذا النفر اليوم انا اسوي وياه كثير شغل. سبحان الله، الله اكبر، الله اكبر. يا ابويا شنو هذا؟ ايش بيك يا معود؟ صدق كذب، خربتني. تعال تعال، ايش مالك انت؟ هذا في بيت مسكون لك، هذا سودي. هوب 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 هوب. انت يريد يسوي جلطة مال اني، قلب يوقف حتى ياخذ بيت مال انت، مو ام داك. صديق هدي نفس مال انت، انا ما يسوي جلطة مال انت، انا كان هون قاعد وانت جيت. صديق هذا مزاح مال يوقف قلب مال انا ما اريده. انا رايح الشغل، اشيل قاعد تشيل ترابه وتاكل من عنده. انا اريد نفر عراقي قوي، نفر عراقي 100، ولا انا قوي قوي، انا قوي. يلا صديق تعال هون هون. صديق انا رايد نفر قوي، موي ما يشرب موي، موي قليل، مويه واكل طعام قليل. هذا مويه تشرب مويه باردة صار لها بالاسبوعين موجود هون، ودبه مال مي، دبه هاي مال الزاهب بس انا حاط فيها مي. هذه كفوف، امسك. ايش بيك صدق؟ انت ليش تسوي مشكلة يا مال اني؟ انا ما اريد اسوي مشكلة، انا اريد شغل. انا نفر ما يريد يسمع صوت مال انت، انت سكت سكت هون في شغل. صديق انت كون شيل هاي مال يا علي اضرب بالقاع، انت كون صير قوي مال انا نفر باكستان قوي. صديق نفر عراقي 100. صديق انا نفر قوي، النفر عراقي 100، عراقيين نفر 100، قوي قوي جدا. صديق النفر اني راح يسوي نوم، انت ما في صوت، ما في صوت، اخصم يوم من يوميتك اذا في صوت، اني اروح نام وانت تسوي الشغل، اعطيك 1000 دينار اذا تشتغل عدل. اشوش ماله هذا صديق كذب. يا ابوي ظهري انكسر ظهري يا ابوي. النوب هذا يقول لي راح اروح انام، يقول لي اعطيك 1000 دينار، يا 1000 دينار، ظهري انكسر يا ابوي، فقراتي طقن يا ابوي، تخيلك يا ربي بدي اروح يا شغل يا هاي يا ابوي ظهري. اخ يا ابوي زين كملت، النوب ظهري انكسر يا ابوي. النوب الساعة 3 بالليل، النوب يا ريت اقدر اروح انام يا اقدر هاي النوب تالي الليل. نفر عراقي 100 قوي، اني هنا الشغل قوي احسن من مال انت. السلام عليكم حبايبي، رمضان كريم، وان شاء الله عجبتكم الحلقة، ولا تنسوا تحطوا like واشتراك بالقناة. يا اخي ما اعرف اسولف، يلا حطوا like واشتركوا بالقناة.